ولك يا هويف، ولك غيوثي. ها بيبي ها. ولك الحقني، اختنقت. ايش تطبين بالغميج؟ ولك غابت كنت اسبح بالشط، روح جيب لي البخاخ، راح اموت. لا تخافين، ما تموتين. ايش مدريك ما اموت؟ الله ياخذ بس الزين. جا شلون اخذ جدك؟ امشي ولك امشي، راح يقتلني. منو جدي؟ لا، جدك انت قتلته، ولك الرب راح يقتلني، امشي جيب لي البخاخ. تستاهلين، اكو واحد يلعب طوبة بهالمطر، صايرت لي جواهر براسي. اي الله يرحمه، شلون كان تكيسره بنادي الادباء، ولك الجواهر شاعر يا المصخم. وين لاعبه طوبه؟ هو انا جواريب ما لابسه، النوبة العب طوبة. هسه ايش تردين؟ امشي ولك امشي، جيب لي البخاخ. خلي اجيب لك حمص، والله اطيب. حمص شنو؟ قابل بلاعيمي، ولك انت اثول. لا حشاك. روح جيب لي البخاخ، راح. كافي بيبي، هسه اكل هنا، راح اروح اجيب لك اياه واجي. هذا جبت البخاخ، هاج. ولك هذا البخاخ اللي جبت لي اياه؟ ايه. والله ما تحدد لي بيزلفه قبل لا اروح لجدك. ولك اقول لك مختنقه، تجيب لي هذا، اخ. بيبي بيبي، شوف طلعت متواعدة ويا جدي، هسه يجون يقولون غيث الكتلها. دخل اروح اسوي روحي نايم.